ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. يا حضره النبي محمد صلى الله عليه واله واصحابه وازواجه وذريته وصحابته اجمعين. الفاتحه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين ومشايخ الطرق أجمعين والقراء والمتهجدين وجميع أولياء الله من مشارق الأرض ومغاربها شمالها جنوبها برها وبحرها شرقها وغربها سهلها وجبالها وأوليتها. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومن له حق علينا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نوير بالعلم قلوبنا واستعمل بطاعة أبداننا وخلص من الفتن أشغالنا واسود بالاعتبار أفكارنا وقنا شر وساوي الشيطان وقنا شر وساوي الشيطان. اللهم ارحمنا من زماننا هذا وإحداث الفتن وتطاول أهل الجرأة علينا واستضعافهم إيانا. اللهم اجعلنا منك في عياذ منيع وحرج حصين حتى تبلغنا عدنا معافى بحقه. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضلن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلم
وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.